سمية. سمية؟ ها شو مسوي بنفسك؟ تعالي فوتي جوا، اللي يشوفك اخويا، فوتي. وينه وينه هو؟ لا تصيرين خفيفة. وينه؟ فوتي فوتي. نوم قاعد تصف على اخويا. يلا هيدوري لعبتك. ايف. خل اروح اكشخ. اويلي بعد جنطة مالتها ام 300 دولار. اقول لك هاي ايش لابسة؟ وين احنا، بروسيا؟ باعي حميدة، أنا متعودة كل ماركات، كل شي. اي بالعافية عليك، نفس حظي بعد نفس المواعين. بعدك تتعلم معي؟ أنا تاتي شاب لي ختامة. اي بالعافية عليك. الله يعافيك حبيبتي. اويلي بحاي مكياجك جد حليو. اقول لك ما جايبه وياك بالجنطة مسكارة، حمرة، كحلة، او اريد هذني رموشك ذن الاصطناعيات. إيه حبيبتي، عندي هذا القلم كلش حلو، وهذا brand، وعلى الرموش هاي الشعراية وحدة جايبها من الغزالة، كلش حلوة. تدري ايش قد قيمتها؟ بس الشعراية الوحدة 6000 دولار. هاك حبيبتي. wow، 6000 دولار قليلة عندك. اوه، وهذا القلم ما مفتوح، هذا بيش هذا القلم حبي؟ حبيبتي، أنا ما أهتم للأسعار، أشتري.